بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دشمن کے شر سے حفاظت کے لیے، نظر بد سے حفاظت کے لیے اور جادو ٹونا کے اثرات سے بچنے کے لیے، جنات بھوت کے سائے سے حفاظت کے لیے بہترین دعائیں روزانہ صبح اور شام۔ ان دعاؤں کو صرف 3 مرتبہ اول و آخر درود پاک پڑھ لیا کریں یا سن لیا کریں۔ انشاءاللہ ہر قسم کے دشمن کے شر سے اللہ تعالی محفوظ رکھے گا، نظر بد سے محفوظ رکھے گا، جادو ٹونا کے اثرات اور جنات بھوت کے سائے سے حفاظت میں رکھے گا، اور ان دعاؤں کی برکت سے اللہ تعالی ہر قسم کی سختی اور بلاؤں سے حفاظت فرمائے گا۔ روحانی جسمانی بیماریوں سے شفا کے لیے یہ دعائیں بڑی اکثیر اعظم ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے ہر قسم کی بیماریوں سے شفا عطا فرماتا ہے۔ زمینی آسمانی آفات و بلیات سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھی یہ دعائیں بہت ہی مفید ہیں۔ روزانہ ان دعاؤں کو پڑھیں اور سنیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے ہر قسم کی زمینی آسمانی آفات و بلیات سے حفاظت فرمائے گا۔ جس گھر میں یہ دعائیں پڑھی جاتی ہیں وہاں پر اللہ تعالیٰ رزق کی بارش برساتا ہے۔ یہ دعائیں رزق میں اضافہ کے لیے اور رزق کی تنگی کو ختم کرنے کے لیے بھی اکثیر اعظم ہے۔ ان دعاؤں کو روزانہ پڑھیں اور سنیں۔ انشاءاللہ گھر میں کبھی بھی رزق کی تنگی نہیں آئے گی۔ غربت اور محتاجی سے اللہ تعالیٰ نجات عطا فرمائے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان اللہ واللہ اکبر ولا الہ الا اللہ۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين۔ أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد خاضع مسكين مستكين لا يستطيع لنفسه صرفا ولا عدلا ولا نفعا ولا ضرا ولا حياة ولا موتا ولا نشورا۔ وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين الأخيار الأبرار وسلم تسليما۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان من لا تبيد معالمه سبحان من لا تنقص خزائنه سبحان من لا اضمحلال لفخره سبحان من لا ينفد عما عنده سبحان من لا ينفد ما عنده سبحان من لا انقطاع سبحان من لا انقطاع لمدته سبحان من لا يشارك أحدا في أمره سبحان من لا إله غيره يا من عفا عن السيئات ولم يجاز بها ارحم عبدك يا الله. نفسي نفسي أنا عبدك يا سيداه أنا عبدك بين يديك أيا رباه. إلهي بكينونتك يا أمداه يا رحمناه يا غياثاه عبدك لا حيلة له يا منتهى رغبته يا مجري الدم في عروقي يا مجري الدم في عروقي عبدك يا سيداه يا مالكاه أياه ويا رباه عبدك لا حيلة لي ولا غنى بي عن نفسي ولا أستطيع لها ضرا ولا نفعا ولا أجد من أصانعه تقطعت أسباب الخدائع عني واضمحل كل مظنون عني أفردني الدهر إليك فقمت بين يديك هذا المقام يا إلهي بعلمك كان هذا كله فكيف أنت صانع بي
وليت شعري كيف تقول لدعائي، أتقول نعم أم تقول لا؟ فإن قلت لا فيا ويلي يا ويلي يا ويلي، يا عوني يا عوني يا عوني، يا شقوتي يا شقوتي يا شقوتي، يا ذلي يا ذلي يا ذلي، إلى من وممن أو عند من أو كيف أو ما أو ماذا أو إلى أي شيء ألجأ ومن أرجو، ومن يجود علي بفضله حين ترفضني، يا واسع المغفرة وإن قلت نعم كما هو الظن بك والرجاء لك، فطوبى لي أنا السعيد وأنا المسعود، فطوبى لي وأنا المرحوم، يا مترحم يا مترأف، يا متعطف يا متجبر متحنن، يا متملك يا مقسط، لا عمل لي أبلغ به نجاح حاجتي، أسألك باسمك الذي جعلته في مكنون غيبك واستقر عندك فلا يخرج منك إلى شيء سواك، أسألك به وبك وبه فإنه أجل وأشرف أسمائك، لا شيء لي غير هذا ولا أحد أعود علي منك، يا كينون يا مكون، يا من عرفني نفسه، يا من أمرني بطاعته، يا من نهاني عن معصيته، يا مدعو يا مسؤول يا مطلوبا إليه، رفضت وصيتك التي أوصيتني ولم أطعك ولو أطعتك فيما أمرتني لكفيتني ما قمت إليك فيه، وأنا مع معصيتي لك راج، فلا تحل بيني وبين ما رجوت يا مترحما لي، أعذني من بين يدي ومن خلفي ومن فوقي ومن تحتي ومن كل جهات الإحاطة بي. اللهم بمحمد سيدي وبعلي وليي
وبالأئمة الراشدين عليهم السلام. اجعل علينا صلواتك ورأفتك ورحمتك، وأوسع علينا من رزقك، واقض عنا الدين وجميع حوائجنا يا الله يا الله يا الله، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على النبي العربي وآله. آمنت بالله صدق الله مولانا